ديال جدودنا، هذه ملكنا، هذه ديال جدودنا بالورق ديالنا. وعلاش دابا هدموا لكم؟ هدموا لنا ما عرفت علاش، قال لك بنيتو ما عرفت علاش. منين عينهم ما نبنيوش حبسوا السيمه، ما تباعش، ما يتباعش الرملة، كلشي موقف. والرخصه ما كيعطيوهاش، الرخصة ما كيسلكش عليها الرئيس. مشيتو طلبتوا الرخصة؟ حتى اليوم نطلبوا ما كايناش. كيقولوا لكم؟ كيقول لك سيري تبنيو. سمعوا ياكلوا ويجغمطوا صافي. الله كاين اللي دافع الرخصة 10 سنين ما خرجت. 10 سنين ما بغاوش. ملي تجيك الورقة ديال الضو سيري خلصيها، ما كاينش اللي يوقف معاك. مرة كيدخلوا لكم الضوء هنايا في هذه المنطقة؟ كيدخلوه، ما انا عندنا كلشي عنده الضوء. دابا الديور اللي هنا كلشي عنده الضوء هنا، كلشي عندنا الضوء، عندنا الماء من حق هنا حتى البخرار. فيما مشى باش نخلصوا الفلوس غالية. جا عندكم منتخبون؟ جا وكنا وانتخبنا ودرنا كلشي. لا واش جا عندكم دابا ملي تهرس هادشي؟ ما جا عندنا حتى شي واحد، ما شفنا حتى واحد. كلشي هرب، غبر كلشي هرب، ما شفنا حتى شي واحد. كيجيو في الانتخابات، كيجيو ملي قرب يجي يمشيو لعندنا. عطاونا على البرد بالليل. كيعطيوهم الوراق باش نصوتوا، ملي كيصوتوا عليهم كيقضيو الغرض ديالهم. معنا هنوقفوا معاه، واللي ما وقفش معنا الله يطيحو، ربي يطيحو، يطلع من الفوق والارض. الله يجعل البركة. الله يخليك. علاش نديروا السياسة؟ المسؤولين هما اللي قتلوا هذه السيدة، سواء المنتخبون في البلدية او البرلمانيين ديالنا اللي ما وصلوش هذا الصوت هذا قبل ما توقع الكارثة. واللهم هذا منكر، والله يقتل الظالمين بالظالمين. دابا عاد بقاو نخطبوا الخطب السياسية، ماشي دابا الخطب السياسية، وهذه راه مشاكل اجتماعية. الثانوية راه كلشي كيعرف الثانوية ما كايناش، الامن راه اي واحد كيعرف الامن ما كايناش. ولادنا مرميين هنا في الزنقة، كيف يعقل من ولاد حميته لعمر بن الخطاب 5 ديال المقدميه ولا واحد المستوصف. جيبوها طبيب يضرب كولا هنايا، بقاو ساكتين ما يجيوش يستفزونا. كاينه 100 ديال 100 ديال الطوموبيلات ديال المخزن، ماشي على 2 ديور ولا 3 ولا 10 ولا 20. علاش يستفزوا الناس الاخرين؟ واش كلشي بلا عشوائي؟ علاش يجيو يستفزونا؟ 5 جرافات. اللهم هذا منكر، ما يستفزوناش. وتصور كون كانوا خرجوا النساء ولا خرجوا هذه كانت توقع كارثة، والسكان اللي كانوا يتحملوا المسؤولية. هادشي اللي خصو يقولوا المسؤولين المنتخبون. نهار اللي جاو قالوا نعم للدستور، ولاد حميد كاملة صوتت نعم للدستور. كلشي كان كيترعد المخزن ديك الساعات، وهادو لا قالوا نعم للدستور، صوتوا للبرلمان، واليوم جاي تريبوا لهم. لعنة الله عليكم.